اخوان السلام عليكم. حنا دابا تتواجدوا في المحل ديالكم بوغوس ستايل مراكش. ناس مراكش كاينه سليعه جديدة، وحتى المحل اللهم بارك راه عاودناه كامل بحله جديدة عاوتاني. ناس مراكش سهلوا اكثر. غادي نخرجوا نوريو الاخوان الموقع ديالنا فين كاين، وغادي نرجعوا على بركة الله. الموقع ديالنا الدراري د مراكش، الرومبوت السملاليه، كطلع بحال غادي لباب دكاله، كتوصل الفيروج الاول الفيروج الثاني، كدور الدورة هذه هي بحال كاين فندق ايوب وكاينه كليه الطب. يعني تدخل من اقامه فاطمة الزهراء تدخل فندق ايوب الدراري على بركة الله. الدراري بالنسبة للتيشورت راها باقا موجودة، التيشورت موجودة الدراري، الثمن ديالها 60 درهم الاخوان. غادي نبداو على بركة الله بالسويت الدراري. السويت اللهم بارك لقى واحد الاقبال مزيان هذا الاسبوع هذا، واللهم لك الحمد. وجبنا فيه طايات جداد وجبنا فيه طبايع جداد والدراري، الثمن 100 درهم الاخوان. السويت كامل الثمن ديالو 100 درهم، les tailles من ال médium حتى ال 4 XL، وعندنا من السمول حتى ال 5 XL الدراري. كاينين موديلات بزاف بالنسبة للسويت الدراري. راه تنخدموا ب lycra مزيانه وتنخدموا ب les tailles كاملين، يعني les tailles اللي تتلقاهم ما كاينينش في محلات اخرين. حنا راه تنخدموا غالبا ال grande taille، ال grande taille ديما تلقى عندنا موجود. واللوان الدراري، يعني اللوينات اللي ما تتلقاهمش الاخوان في محلات اخرين كتلقاهم متوفرين عندنا حنايا، راهم موجودين. شوف معايا اللوان راه حديت ولا حرج الاخوان. والثمن تيبقى 100 درهم. هذا السويت هذا هو les tailles حتى ل 5 XL، الثمن ديالو 100 درهم. 100 درهم الاخوان. ناس مراكش مرحبا بكم، ناس مراكش مرحبا بكم الدراري. الحمد لله المحل بدلنا ليه الحلة كاملة ان شاء الله بحول الله، ومازال الخير في مدينة مراكش ان شاء الله بحول الله. كاينه شي حاجة جديدة عاوتاني في مدينة مراكش عما قريب ان شاء الله، ما بقاش بزاف ان شاء الله بحول الله. ناس مراكش، بالنسبة لمراكش، مراكش راه اول مدينة غنبدا بها مراكش، من بعد تماره قنيطره. كان عندنا المحل في تماره وكان عندنا المحل في قنيطره، ومن كورونا درنا مراكش. يعني اول محل كنفتحوه خارج من تماره وقنيطره هي مدينة مراكش. الثمن ديال هاد السويسه الدراري الثمن ديالو 100 درهم الاخوان، من ال petite taille حتى ل grande taille الثمن ديالو 100 درهم. غادي نشوف واحد السويت اللي اللهم بارك لقى واحد الاقبال زوين في المحل، لقى اقبال رائع في المحل. يعني الحمد لله خدم كل يومين تنصيفطوا عليه، كل يومين تيصيفطوا لنا الدراري تنصيفطوا لهم. كاينين الناس اللي تيسولوا على les tailles ديالهم وهذا، اللهم بارك سويت مليح، خدمة زوينة. و les tailles اللي تيلبس شي taille كتجي small médium large X large. انا كنلبس ال X large كتجيني ال X large الدراري، الثمن ديالو 120 درهم. 120 درهم الدراري راه ماشي الثمن ديالو، يعني بالجودة ديالو وبالخدمه. شوف تبارك الله، والثوب خدمة ديالو la finition ديالو، يعني السويت فيه جميع المعايير الجودة. يعني الحمد لله الخدمة ديالو نقية، خدمة زوينة، واللهم لك الحمد. كما قلت لكم في الفيديوهات اللي قبل ان شاء الله بحول الله غنبداو نخدموا الخدمة ديالنا، الثوب ديالنا وهذا خدمة ديالنا الحمد لله. مازال ان شاء الله موديلات جدادين غندخلوهم ان شاء الله بحول الله. باقيين بزاف ديال الحوايج الاخوان غادي ندخلوهم ان شاء الله بحول الله. هاد السويت الدراري فيه 9 ديال اللوينات، 9 ديال اللوينات الثمن ديالو 120 درهم، 120 درهم راه موجود الدراري. غادي نشوفوا سويت اخر. بالنسبة لهاد السويت الدراري راه كاين فيه حتى السروال ديالو. هاد السويت هذا راه فيه حتى السروال ديالو. هاد السويت داير 120 درهم، خدمة زوينة، الثوب ديالو زوين، ثوب الاستيك، الثمن ديالو 120 درهم، 120. هاد السلعة هادي راه متوفرة في بني ملال ومتوفره في اكادير، في بني ملال واكادير ان شاء الله بحول الله. يوم الجمعة غادي نديروا فيديو ان شاء الله بحول الله في بني ملال وفي مدينة اكادير الا كتب الله سبحانه وتعالى. الدراري غادي نشوفوا البولو. البولو الدراري راه كاينين فيه اللوان ديالو كاملين. بالنسبة للبولو الدراري تنخدموا ب les tailles كاملين من ال S. حتى ال double XL، من ال S حتى ال double XL، والثمن ديالو 120 درهم. الثمن ديال هذا البولو 120 درهم. الاخوة اللي تيسولونا على ال sweat، على التيشورت، راه التيشورت ديال 60 درهم راه موجوده. الاخوان، التيشورت ديال 60 درهم راه موجوده. البولو الثمن ديالو 120 درهم. بالنسبة للقبيه، من ال petite taille حتى لل grande taille، شوف معايا القبيه، شوف هانت، من ال petite taille حتى لل grande taille 120 درهم الدراري. في القبيه 120 درهم الدراري. هانت شو على الوينات، 120 درهم القبيه كامله، الثمن ديالها 120 درهم. غنزربوا شويه، كاينين عندنا ال clients على برا، غنزربوا واحد شويه. الثمن ديال هاد القبيه 120 درهم الدراري. قبيه، شوف معايا اللون، شوف معايا على الوينات، اجي قرب حدايا، شوف معايا الطريزه كي دايرة الدراري. الثمن ديالها 120 درهم. قبيه كاملة عندنا في المحل، الثمن ديالها 120 درهم. بالنسبة للسروال ديال التونيه الدراري، grande taille، الثمن ديالو 120 درهم. السروال grande taille، الثمن ديالو 120 درهم. بالنسبة للدراري اللي تيسولونا على السروال المطلوق، جبنا السروال المطلوق باللوان كامل الدراري، شوف معايا، ها 120 درهم الدراري. grande taille، الثمن ديالو 120 درهم. ال sweat اللي قلت لكم، راه عندنا السروال ديالو الدراري، السروال ديالو ها. ال survêt، ال survêt راه جبنا واحد ال survêt عاوتاني زوينه. بالنسبة لهذا الموديل هذا 120 درهم الدراري. كاينين التوني، كاين السروال ديال التوني، كاين بزاف الاخوان. السروال ديال التوني كاينين الموديلات بزاف، الثمن ديالهم 120 درهم. كاع les modèles اللي تنوريكم دابا الثمن ديالهم 120 درهم. اللوان الدراري، تنخدموا على اللوينات، شوف معايا اللوان كاملين تنخدموا معاهم. هانت يعني حنا راه ما تنجيبوش لون ولا جوج اللوان، راه تلقى الموديل عندنا فيه سبعة د اللوان الاخوان. هذه هي الطريقة اللي تنمشيو عليها الاخوان، سبعة ديال اللوان في موديل واحد الدراري. شوف هانت، يعني اللوان و les tailles الدراري راه موجودين. بالنسبة لل grande taille في السروال، عاوتاني دخلنا هذا الموديل هذا، ها هو، ها نشوفوا الدراري، 120 درهم. كاع هي موديل تنوري لكم في السروال ديال التوني 120 درهم الاخوان، 120 درهم. هانت 120 درهم السروال ديال التوني، 120 درهم. كاع les modèles اللي وريتكم دابا الدراري، شوف معايا من الموديل ديال السروال التوني، هاد الموديلات كلهم دخلناهم جداد هاد السيمانة هادو الدراري. 120 درهم السروال ديال التوني، 120 درهم. ستاطيره ديال الفودر الدراري، الثمن ديالها 150 درهم، حتى هي راه دخلناها 150 درهم. 150 درهم، 150 درهم. شوف شحال من لون كاين الدراري، شوف شحال تلعبوا ديال اللوان، 150 درهم. شوف معايا واحد ال survêt، تبارك الله، حتى هي شحال من لون فيها. ها انت، ها شوف معايا ال survêt كيفاش دايره، شوف الخدمة كي دايره. الثمن ديالها 250 درهم الدراري، 250 درهم. قرب عندي، شوف معايا الطريزه، 250 درهم الدراري، وفيها اللوانه واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، واللون اللي وريتكم دابا هو سبعة اللوان الدراري. بالنسبة للسطاطيرة ديال 200 درهم راه موجودة حتى هي 200 درهم الإخوان، ها هي الثمن ديالها 200 درهم، 200 درهم. سطاطيرة مليحة اللهم بارك، الثمن ديالها 200 درهم الإخوان. اجي معايا، هاد ال survêt هذا حتى هو عاد دخلناه اليوم، اللوينات ديالو شوف معايا، oversize، الثمن ديالو 250 درهم. survêt مليح، خدمة زوينه، خدمة ديال هذا العام هذا. شوف معايا ال col ديالو، الفصاله ديالو، oversize. اللوين الثاني، الثمن ديالو 250 درهم الدراري. فيه les tailles small، medium، large، X large، 250 درهم، 250 درهم. بهذا غادي نكونوا كملنا الفيديو ديال مدينة مراكش. تنتمنى الدراري يزورونا ان شاء الله بحول الله. عواشركم مبروكه والسلام عليكم.